عسلة، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس، تكونوا مهنيين. انا ça va الحمد لله. اليوم une journée جازت à la va-vite، جازت نجاره toute la journée. خدمي هادي، ديري هادي، شوية شغل، شوية طياب، شوية ménage، شوية من كلش. كملت درت فيها une douche، اني خارجه نفري شغالات نريقليهم. نتوما هاد les stories تشوفوهم العشية. واحد لقب وحده باتشوفوا شكون. هذه هي البحر ما كاش parce que نويت زعما ندي هاد les 3 jours off ونبروغرامي فيهم وكل حاجة. جا الريح، جا الغبار، جا الصهد. ما normal normal، ما تحيروش، انا مانيش حايره، normal. Alors تبدل لي ال programme كامل، ما على باليش دوكا واش ندير. يلا ما على، دبروا عليا نتوما، دبروا عليا، قولوا لي ماذا افعل. تشفيو على هذيك المخمريه، مخمريه الحليب اللي كنت حكيت لكم عليها déjà. كل ما نزيد نستعملها، كل ما راني ندير بيها، كل ما نزيد نحبها plus en plus. علاش؟ ريحتها كيفاش تقعد في ال corps، كيفاش تقعد شابه، la texture تاعها كيفاش تيدغاتي la peau، rien à dire. déjà شوفوا لي برك شحال شابه. دوك نوريها لكم en détail كيفاش دايرة la boîte تاعها، كل حاجة تشوفوها. mais هاد la beauté لازم تكون عندكم، chaque fille، chaque femme، chaque عروسه، كامل لازم تكون عندكم. راهي disponible في كامل les cosmétiques. قولوا لهم مخمريه الحليب تاع فارميمال برك يعطوها لكم. و le pot كبير ويشد، تقدروا ديروا به كامل في الدار، تقعد لك الريحة في الحوايج، في le corps، top top du top. دوك نوريها لكم en détail تشوفوها مليح. هاي ليك la fameuse مخمرية الحليب تاع la marque فارميميل. déjà فارميميل برافو، انا j'adore اي حاجة فيها ريحه نموت عليها. Alors là tout ce qui est spécial pour le corps، pour l'hydratation et tout. déjà ال packaging بزاف شباب، هذاك le rose اللي نحبوه، شتو la boîte ب les étoiles وكل حاجة بزاف شابه. و le produit الداخل جا هذاك ال rose الشباب ال cute اللي كامل نحبوه، يستعملوها كامل الناس لكل انواع البشرة، ترطب ماشي normal، وفيها الداخل vitamine E، وتخلي وحده الريحة، ريحتها غير تفتحوا الباطه تعبق، ريحتها بزاف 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 شابه وتقعد. وراهي disponible في les cosmétiques، صوروها لهم برك، ديروا capture، قولهم هذا مخماريه الحليب. و le prix تاعها vraiment prix في متناول الجميع. هذه انا بالنسبة لي اكتشاف، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وردوا لي بالخبر. sinon انا دوكا نخرج نروح نفرش غالاتي وكامل ونديكم معايا ونشوفوا واش كاين واش ما كاش. نتلاقاو à tout de suite. راني جيت عند les maquillées لي الله الله مشطت لي وخرجتني شابه وراهي شابه الله يبارك. صح اول خطره تجي تلقايني في الصالون. مسكينه تضل تهمبر، تضل تتجارى، تضل بديك البليغة، تضل تمشط، تضل تخدم على قام بلا حفا حشمت على قدم وساق. mais راكي بوبيه ب la couleur، عاودت la couleur. صحاب ال blanc قولوا لها ديري لنا هاد ال blanc اللي راكي دايراتو، اللي راهو tendance، هذا هو اللي راهو بزاف شباب. وعلى بالكم قدامكم حاجة واحدة اخرى كاع الكاميرا ما عطاتلوش حقه، و l'éclairage ناقص، la couleur بزاف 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 شابه. ميرسي. دوري تشوفي هكذا. bon شعري ولا هنا ماشي les extensions. وري نشوف. ايه فهمنا بلي هذا هو كان هذاك شعرك. شوفوا هاوليك شعري ها الله يبارك. يعني لا لا راهي la couleur اللي راهي حابة دير ال blanc طول شعرها وتسوانيه، ارواحوا عندي نتهلا فيكم. ديريهم هاد la couleur، جبديه تشوفي هكذا نشوف. ها اكو شفتو normalement les photos تاعي كيش كان قصير mais لا لا راهو ما شاء الله، راهو ما شاء الله la couleur صح ما يبانش تاع الهيكا كيما اللي يديروها ليك هذيك اللي تخرج لك شابه. ماشي californien اللي راهو très très زالام، راهو بزاف tendance. شباب ماشي هذيك اللي صفرها قدا ولا mais انا même الابيض هذاك بزاف démodé. انا تشهيت. تشهيتي. شعري طوال. وحكوا لي على ال wavy، ماشي بالعاني انا. هذا wavy تاع كل يوم هكذا، ماشي wavy تاع العراس، وكاين اللي يحبوا يديروا هكذا même في العراس. انا j'adore، انا j'aime bien. Invitée، oui، معليش. انا ديري هكا. J'adore، نحب هكذا wavy هكا، ماشي بالعاني. مكياج هذاك الفلتر تاعك. اه، الفلتر. Le teint filtre، هذه لازم عروسه تقول لي، نقول لها le teint ما تدخليش روحك. خليني ندبر راسي. اه، واش نقول لك؟ انا ندبر ساره. ومن بعد هما يقولوا لي le teint، انا على بالي كي تروحي تلبسوا ماشي كيف كيف، ماشي كيما تكونوا. Le teint ما تدخلوش روحكم، les yeux ما ندير لكم والو، les faux cils برك، بصح le teint ما فيهش نقاش. بزاف، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. يعني la vérité انا مجربه. المتحدث يهضر، ما شاء الله والله. شوفوا، جازيه تحب اللوكس، تحب الحفايج الشابين، خدمة. وصح. كل واحد ما يحبش. نحب انا وحده، انا وحده. شغل investi ت على الصالون تاعها باش la cliente كي تجي في حاجة شابه، تجي à l'aise، القعده، قهوه، يتهلاو فيها. وكاين ناس كي يشوفوها هكا يقول لك الصالون شباب، يخلعهم، تسمى كلش غالي. جازيه parmi الناس اللي يخدموا des prix abordables par rapport بزاف ناس كاين sur le marché. وكل يوم يكون جديد، ماشي كل يوم، كل عام. نحب ملي بديت هاد ال projet شتو عفسه، راك تشوفوا هادو ما كاع واش راني ندير من زمان. نحب يكون عندي genre نروح لهيك l'étranger، من شي حاجة اللي نشوفها، ما نكذبش عليكم، genre نتشهاها ونابليكيها، والحمد لله genre نخدم عليها ب les prix تاعنا تاع genre راني حابة genre le luxe، وهذا genre n'importe quelle cliente تقدر، ماشي زعما لازم تخلصي la couleur ما على باليش انا 800 ولا مليون la couleur باش يكون عندك هاد le luxe. Normal تخلصيها كيما كاع les salons، برك يكون عندك هذاك le prestige، هذاك l'accueil، هذاك la propreté، surtout la propreté. Genre نسي نخمم في بلاصتكم ونسي زعما نكون انا cliente. العرايس ال prix تاعها انا نعرفها جازيه، ça fait قبل ما ندخل les réseaux كاع نعرفها، ça fait presque دوكا 6 ans من نهار فتحت في سكالا نعرفها exactement le prix تاعها. انا حبيبتي نهار فتحت جازيه ما قلت لها شوفي كاينه وحده دنيا دنيا ديك عندها تمشطي في عرسها. كان شفيت من هذاك الوقت خلصنا 25000 دينار، 2.5 ملايين. مازالها الى يومنا هذا 2.5 ملايين العرايس، وتخدمهم وب les produits de luxe. الحاجات شفتي les produits. يقال غير ديور مدام والنفس. كاع نحب، ما je m'en fous. شوفوا، نحب الحاجة غالبا انا دايرة هكا، genre نحيها من لحمي ومعليش، même les clientes des fois نحي، genre معليش pourvu la cliente تخرج satisfaite. وهذه هي la réputation. هذه هي الحاجة اللي prioritaire قبل كل شيء. هذه هي، الانسان باش la réputation تاعو تكمل، c'est bouche à l'oreille، الناس تهدر تدخل ولا غير يعاملونا كاع كيف كيف، l'accueil كامل كيف كيف، chaleureuse، يتهلاو وتساعف العرايس، في العرايس هذاك يحكمهم هذاك ال trac وكا. Même يعرفوا même. اللي تحن معاه. ما كنتش حتشوفوني هكذا اليوم برك، اليوم déjà انا كي شفت روحي هكذا راني سكتو برك، ما تهضروش معايا. زعما قلت نماكي mais ما كفانيش نماكي، mais معليش، ce qui fait voilà. Donc كي كملت خدمتي جيت لهنايا نجري parce que ما خممت على فتحت لكم ثاني صالون تاع سيدي يحيى، خممت في النساء اللي يخدموا، فهمتيني؟ انا وحده هيك في سكالا ما نقدرش، ما يكفينيش الوقت. زعما كي ندير، نحب ندير brushing ولا نحب ندير حاجه، ما نقدرش. رجعت نهرب لهم لهنايا parce que نحيت هذيك la pression تاع العرايس، نحيتها مع البالياج باش كل حاجة تاخذ زعما ال balayage surtout déjà les clientes يجوا بزاف مقلقين. واش بيك؟ صح، يجوا la pression، واحد la pression. يخافوا على شعرهم، يخافوا. انا وحده، فهمتيني؟ Donc على بها درت هنايا، فتحت لهم باش يكونوا à l'aise نهار يجيو يديروا هذوك الخوافات على شعرهم. كيما انا. Voilà، اللي تخاف على شعرها ولا حاجة اللي تجيني لهنايا هكذايا تكون plus à l'aise même شعرها. كيما انا البالياج تاعي درتو هنايا في سيدي يحيى parce que ça veut pas dire que alors que avant كنت نديرو في سكالا، mais هنايا je suis plus à l'aise parce que ما كاش هذوك العرايس، نعس العروسة فلانيه، هذه les invités et tout. هنايا نكون plus. كاينه حاجة très importante في la page تاعها، راهي تحط. les modèles يخدموهم، ال résultat تاع les balayages، les conseils. العرايس. وحاجه très très importante واحدة اخرى، que هذه تشبعكم les stories في la page تاعها. oui، لازم. تشوفوا على حقيقتها، تشوفوا وهي تجارى، تشوفوا وهي تخدم، تمد les conseils. كي تبعتي لها par exemple la photo تاع شعرك تكونسيك، شعرك صرات له حاجة تكونسيك، تريبوندي على les messages، كل حاجة راح يريبونديو عليها وينصحوكم، يقول لكم واش لازم واش ما لازمش، واش كاين واش ما كاينش. وتبعوا les stories تاعها، تشرح فيهم بزاف حاجات. وتبعوا les conseils اللي نمدهم لكم، parce que قبل ما نمدهم ليكم لازم نشوف بلي كاين résultat، كاين عفايس. les conseils اللي نمدهم لكم اللي قريت عليهم، خلصت عليهم باش نتعلم هذوك المعلومات، نتوما راني نجي نبارطاجيهم لكم هكا، نمدهم لكم في plateau. donc كيفاش شعري يطول، راكم تتبعوا normalement، genre اللي يعرفوني باينين، sinon جدد اللي ما يعرفوش راني نمد لكم les conseils. genre même تكون هذيك الحاجة نقول لك ماشي مليحة ما ديريهاش، تبعوا برك les conseils. ما كاش كيفاش شعركم ما يتسقمش، ما كاش كيفاش شعركم، كيما يقول لك rien ne se perd، tout se transforme. genre حاجة ما نخسروها، بكل حاجة نقدروا نبدلوها. في هذا le côté هذا لازم تسقموا l'hygiène capillaire تاعكم. كاين بزاف عفايس لازم تاخذوهم en considération. مانيش حنجي نرفد ندير لكم story نهضر لكم على حاجة باش هكذاك برك ولا non. كي نهضر لكم على هذا le point، il est très important، خذوه بالعين الاعتبار، parce que même انا avant كانوا يمدوا لي genre نروح genre séminaire اللي هي كنقول لهم اش بيهم هاد الكبار هكا يهضروا، هادو يخلطوا برك. et ben مع الوقت، مع l'expérience تاعي، صبت بلي عندهم الحق وكونفيرميت. كاين عفايس بزاف اغلاط اللي كنت نديرهم avant سقمتهم وشفت la différence même انا في شعري. Genre الحمد لله، شوفوا شعري حتى من طوال راهو لهنا، فهمتوني؟ ما كاش cliente تبعت les conseils تاعي ما تبعوا.